أعزائي المشاهدين، مساء الخير. أهلا بكم معانا وحلقة جديدة من برنامج سلطة خضراء. برنامج بيقدم فقرات متنوعة، ولكن أكيد هذه الفقرات بتهم الأسرة المصرية، لأن احنا بنقدم كل ما هو صحي ومفيد للأسرة المصرية. تابعونا بعد الفاصل. الأطعمة دايما قيمتها الغذائية بتكون مختلفة. كل طعام بيكون مختلف عن الآخر، وده شيء معروف جدا. بس هل نقدر نقول إن الألوان بتكون مؤشر لفايدة معينة موجودة بداخل هذه الأطعمة؟ الموضوع ده هنتكلم عنه من خلال ضيفتنا اللي هتشرفنا، دكتورة رؤية عز الدين، استشاري التغذية العلاجية. لكن هنبدأ الأول بفقرة مجموعة من الأكلات مع الشيف نهى. أهلا بيكي معانا. اهلا بحضرتك يا استاذه هاني. هتقدمي ايه النهارده؟ النهارده معانا اصناف حلوه وسهله. معانا كوسه لباني او كوسه باللبن. مم. دي كوسه انا بسلقها. كوسه ولحمه مفرومه وبنعملها بنحط لها لبن. اه. ناكلها بقى الصوص بيبقى لبن شويه تقيل شويه بس مش قوي يعني بيبقى سايب. طيب. حلوه برضو ومفيده ومغذيه. ومعانا كوسه سلطه كوسه. جميله برضو بطريقه حلوه بالطحينه. مم. ومعانا بتنجان مخلل مقلي. ومعانا كيك الجلاش. الحلو كيك كيكة الجلاش جلاش. طيب، يعني هي أكلات مش دارجة قوي، يعني ممكن لأنها شوية. أو أنا اللي مش عارفاها، يعني هي معروفة الأكلات دي. اه بس مش قوي. هي الكوسه دي اصلا لبناني، طريقه لبناني. اه. احنا متعودين على الاكل المصري الحرش طيب، بتاعنا. نبدأ بقى بأول طبق اللي هو كوسة باللبن. تمام ماشي خلاص مفيش مشكله. لا، لو عايزة حاجة هنعمل. تانية قولي. انا بس عشان تاخد وقت في الفرن الايه كيك الجلاش. الكيك، يا سلام. اه انت هنبدا جيتي في بس الغالي بالحلو يعني. المره دي. الحلو الأول يعني. اه ومال. تمام. معانا هنا صينيه، ممكن نعملها في الصينيه، ممكن نعملها ببايركس في اي حاجه. مم. وبرده بنديها زيت، طبقه زيت مم. بالشكل ده، او ممكن زبده بس اه، الزبده هتتحمل السخونيه يعني اكتر. بنرشها، ولو ما عندناش ممكن بالفرشة بالفرشه يعني. عادي. اه. معانا بقى لفه ما عندناش جلاش فرشة، هنحط نقطة بايدينا. ونقعد نحرك كده كده يمين اهو. وشمال. خلاص، نتصرف. طيب، ولفة جلاش؟ لفه جلاش لفة كاملة؟ حسب الصينيه يعني. انا ممكن اه، الصينيه تاخد معايا لفه. اصل انا شايفاها دي صينية صغيرة قوي، فاحنا ولا مش مش هنكتر فيها الجلاش. بص حضرتك، احنا هنمسك ورقه الجلاش كده. مم. وهن ايه يعني هنكرمشها شويه. ونبدا ان احنا نحطها. دي تنفع لو اللفة اللي عندنا لقيناها مكسرة دي ومقطعة، جميله قوي. وبنبقى زعلانين انه حالتها كده، ونقول هتترمي. لا، لا كده مفيش ده حاجه تنفع. عندنا بتترمي. اه. وممكن احنا نقطعها شرايط صغيره قوي. مم. لو احنا مش عايزينها تبان في الكيك. نحط كده الجلاش. كل مثلا ورقتين ولا ايه بالظبط؟ بتعمليها يعني ازاي؟ ورقتين كده او ورقه. بص مم. حضرتك يعني دي ورقتين اهم مع بعض. اهو. هبدا بقى الفها كده، اكرمشها كده، املى بيها الصينيه كلها. اه، لا، ده كده ممكن على فكرة تاخد لا مش هتاخد ده، لان برضو برضو. الصينيه مش كبيره. لو احنا عاوزينها بقى تخينه ممكن نحطها، نزنق بقى الصينيه ونحطها.
سهله وبسيطه وما تاخدش معانا وقت. طيب هي بعد ما بتكرمشيها كده وبتحطيها بتعملي ايه اهو تاني؟ كده اهو خلاص بالشكل ده. لا حطي واحده كمان. عناية ليكي. اه لا انا شايفه، بصي هناك في حته فاضيه ما هو كده. هقول لحضرتك، ما احنا هننزل فيه سوائل عشان هيمسك معانا كل الايه، كل الكلام ده اهو. اه تمام كده. لا عشان بس تبقى مليانه كده حلوه كده. قلتي بقى هنعمل ايه بعد كده؟ معانا بقى هنا معلقه صغيره من الدقيق. لا خلاص بقى، وبعدين تكبيها فيا وتقولي انت عشان اللي قلتي. انا عينيا ليكي آه يا بس زهير. انا قلت لك زودي واحده، انت زودتي اتنين. ماليش دعوه، مش مسؤوله لا ان انا شاء بقى الله تطلع دلوقتي. حلو. معانا طيب بقى هنا دقيق، نحط شويه سكر. يعني ايه السكر؟ ممكن تكون معلقتين من السكر، لان احنا مش هنحط لها سيرب، مش هنحط لها عسل. اه وهنحط اللبن. دقيق وسكر ولبن. او امم واحده بيضه. طبعا انا حاطه فانيليا عشان البيض. امم كده اهو اقلبها عشان البيض كله يتجانس مع بعض. بيضه ولبن. اللبن قد ايه؟ يعني اللبن في حدود كوبايه امم من اللبن. وطبعا على حد يعني مقاس الصينيه، يعني حجم اه الصينيه. حسب الصينيه برضو، دي اه صينيه مش كبيره. ومعانا هنا قطعه من الزبده برضو، عشان احنا عارفين ان الجلاش بيكون محتاج زبده. امم وهنسقيها بقى كده. بالشكل ده كده نسقيها. او ندلقها، انا ما عنديش اه اعصاب بصراحه لكده. ما هو بس عشان دي، عشان انا ايه عايزه كل قطعه تاخد. اه انا ممكن لو انا دلقتها كلها ممكن يعني الصوص يقف في مكان واحد. لا ما حدش يسمع شويه كلامي انا. شويه شويه مثلا معلش هنحتاج ان احنا نسقيها وقت بالراحه. شويه اه بالراحه بس عشان عشان تطلع تطلع معانا حلو. مظبوطه. لكن اللي عايز يكروت براحته بقى، دي مشكلته هو. طب والكميه هتاخد ده كله يعني ممكن يعني انا ممكن ما احطهاش كلها، مم. لان انا برضو الصينيه مش كبيره. هتطلع معانا بقى مقرمشه كده وجميله قوي، حلوه قوي. يعني كميه السائل لحد ايه؟ يعني مثلا لنص الصينيه، بصي ولا انها حضرتك، تتشرب بس، ولا ايه بالظبط؟ زي ما بنحط العسل. اه يعني احنا لو احنا طب عاوزينها وريلي الكاميرا كده او برضو كده عشان. بالطريقه دي. يعني يا دوبك انا ايه بلتها كده بالشكل ده. لو في الخطوه دي بقى حابه احط مكسرات، ممكن اضيف لها شويه مكسرات، بس انا ما بفضلش احط المكسرات في الفرن لانها بتاخد لون. مم. ممكن المكسرات نحطها بعد ما بتخرج من الفرن. طيب انتي بقى بتعملي كده وتدخليها بقى اه بس خلاص؟ تخش بقى سهله جدا بس جميله كده؟ ياه. تخش الفرن. في حاجه بقى كمان عايزه اقول لحضرتك عليها، ممكن نعملها بالكريم كراميل اللي هو الجاهز اللي بيتباع في الاسواق. اه نفس الخطوه دي، بس بنحط كريم كراميل على اللبن. ما بنحطش بقى البيض. مم. ونقلبه ونحطه ونسقيها كده وندخلها برضو بتبقى معانا جميله قوي. ده هي مش يعني هتاخد وقت ان شاء حلو الله. سريع جدا جدا. اه يبقى عندنا طبق حلويات كده وما خدش وقت ومش مكلف كمان يعني. لا كل حاجه عندنا موجوده في البيت. اه بس ممكن نحط بقى شربات يعني ايه؟ لا لا مش هنحط شربات. ايه احنا ده؟ حطينا اللبن بدل الثوابت الشربات. بتتغير في دلوقتي يعني، ما بقاش لا فكرة احنا الجلاش حطينا اللي هو اللبن بدل البقلاوة الشربات. بالشربات، دي حاجة راحت خلاص. راحت عليها. اه الوقت بقى بقى دي اللي ايه هي اسهل. المكشكشة اه والحاجات دي. لا بس دي مش لا المكشكشة ها؟ دي غير المكشكشه. طيب المكشكشه مرة نبقى نعمل المكشكشة بقى. المكشكشه بقى بيبقى ليها طبقات بقى وشغل تاني اه ومدلعه وحاجات كتيره. طيب لا اسامي كتير. خلاص هتدخل الفرن قد ايه؟ لحد ما تستوي 10 دقايق مش اكتر، ربع بس ساعه. اصل الجلاش ما بياخدش وقت معانا. اه الجلاش سريع. بس نخلي بقى بالنا منه علشان ايه
احنا عارفين ان الجلاش ممكن في ثانيه يستوي. طيب بالنسبة بقى للحادق احنا هتبدأ بالكوسة؟ ممكن نبدا بالكوسه. معانا كوسة هنا كوسه. انت سلقاها ولا ايه بالظبط؟ انا مقطعاها. معلش وريها للكاميرا كده عشان نفهم. اهو مقشراها اهو بالشكل ده كده. ومسلوقة. اهو انا قشرتها من بره، وقشرت طبعا الظهر والوش، وبعد كده قسمتها نصين وسلقتيها وسلقتها. برضو ما بسويهاش قوي عشان ما تتهريش معايا. قد ايه مثلا يعني 10 دقايق بالكتير قوي، تمام. لان كمان الكوسه دي تخينه شويه. وبتحطي ملح ولا حاجة ولا بس لا سلق انا مية؟ بسلقها بس في مية مش بس اكتر. كده. ومعايا لحمه معصجه. أوكي. معايا بقى صوص لبن برضو. لبن ودقيق برضو، بدوبها مع زبده، ادوبهم مع بعض. بعد كده معايا هنا بايركس. انا ممكن اعمل في الخطوه دي بدل ما اقطعها نصين ممكن احشيها لحمه مفرومه. برضو دي طريقه ودي طريقه للي حابب ان هو ممكن يحشيها، وممكن يحطها زي ما هي كده. اللي اسهل له يعملها يعني. ممكن تغيير، ممكن مره نحشيها مره نحطها كده. بترصي بقى الكوسه طبقات ولا هي طبقه واحده بس؟ لا ممكن طبقه واحده، ممكن طبقتين، بس احنا ما بنكترش الكوسه يعني. الشكل ده كده اهو. يعني ده في حدود اقل من نص كيلو، او ممكن يكون نص كيلو. تمام. خلاص كده نبدأ نرصها بالشكل ده. خلاص بعدها بقى بتعملي ايه؟ نحط بقى اللحمه المفرومه. العصاج بطريقته العاديه عاديه يعني. جدا، ما فيهاش اي حاجه خالص. بصلايه ونخليها تصفر او تدبل على النار، بعد كده ننزل عليها باللحمه يا دوبك تتقلب. نحط لها بقى الملح والفلفل بتاعها. اوزع بس كده عشان كل حته في البايركس او في الطاجن يكون فيه لحم بالشكل ده. واللحمه نسبتها ما بتبقاش كتيره يعني؟ زي ما بنفضل يعني، ممكن قليله ممكن كتيره حسب ما هي موجوده، او حسب يعني عدد كل الافراد. واحد وامكانياته. وحسب الافراد اللي هتاكل. في ناس ما بتحطلهاش اصلا لحمه مفرومه خالص، تاكلها بس كده من غير لحم. برضو بيكون طعمها جميل قوي. طيب هتحطي بقى السائل اللي هو ايه؟ معانا بقى السائل هنا زبده ولبن ومعلقه صغيره من الدقيق، انا مجهزاهم. وبيض. هبدا بقى كده انزل عليه كده. انا ممكن اعمل الخطوه دي على النار، يعني ممكن اسوي دي على النار وارجع انزلها هنا، وممكن احطها وادخلها الفرن. تسوي البيض واللبن؟ احطه على النار. طب ما البيض هيجمد؟ لا مش هيجمد معايا، هيبقى حلو قوي. ممكن ما احطش البيضه. يعني ليها طرق كتير قوي. في ناس بتعملها ليها طريقه ان احنا ممكن نحط لها البيض، وليها طريقه ما نحط لهاش البيض، وليها طريقه ان احنا نسويها على النار، وليها طريقه ان احنا ندخلها جوه في الفرن. بس هي لما بتخش الفرن بصراحه بتكون طعمها حلو قوي. نديها رشه كده. بالشكل ده. ادخلها بقى الفرن على درجه حراره 200. مش هتاخد معانا وقت، ممكن ناكلها مع الرز. والجلاش اخباره ايه طيب؟ قرب اهو. اهو الجلاش قرب يستوي. هو احمر من تحت. هيدينا بقى شكل وردات كده. بنشغل بقى الشوايه من فوق ولا عادي؟ لا هو هيلون معايا. لو ما خدش لون في افران ممكن ما تاخدش معايا لون، ممكن اشغلها الشوايه شويه، مش هيحصل حاجه. طيب الصنف اللي بعد كده برضو كوسه. دي بقى كوسه انا مقطعاها بتقطيعه يعني ايه شويه غريبه بس حلوه. ده صنف خضار ولا ده سلطه يعني؟ لا دي سلطه بتتقدم سلطة برضو. كوسة؟ بتتقدم بتبقى جميله قوي. بص حضرتك، يعني انا بجيب الكوسيه بقطعها عكس عكاس، يعني مره اقطعها بزاويه كده ومره اقطعها بزاويه كده. اهو بحطها كده. انا وبسلقها برضو. انا مقطعاها منضفاها ومقطعاها وسلقاها برضو نفس السوا
يعني الكوسه ما استويهاش قوي. يعني شوفي حضرتك هي مش مهريه. مم. يعني انا ماسكاها احط لها بقى شويه زيت، شويه خل. برضو ممكن نستخدم بدل الخل ليمون، اللي حابب يعني يحط ليمون ومش حابب يحط خل. شويه ملح، ملح بقى وفلفل اسود كمون، بس كده. التوابل اللي احنا اللي بنحبها احنا يعني. بنحبها. بس دايما الكوسة بتبقى ملهاش معاها طعم شويه. لا، دايما الكوسة بيبقى معاها النعناع او اه ممكن نضيف لها نعناع لو شبت حابين. باين، مش عارف، في حاجات لا كده دايما نعناع، هي بيبقوا شبه بتحب بعض. النعناع. اه، فممكن بقى نحط لها نعناع. اه بس انا عشان ضايفه لها بقى توم المره دي معايا في الدريسنج بتاعها، فالنعناع هيبقى غريب مع. ما نحطش بقى التوم، مم. نحط النعناع. طبعا نخرطه كويس قوي. ممكن ان احنا نهرسه بقى. نهرسه مع في الكبه. اه، طب معلش قولي لي الخلطة تاني. توم. توم، ملح وفلفل اسود، كمون وزيت وخل. ممكن نستغنى عن الخل نحط ليمون. مم. طيب، يعني زي ما قلت لكم انه في اكلات كتيره موجوده حوالينا واطعمه مختلفه، وكل اكله ويعني سواء خضار او فاكهه او غيره بيكون سعراتها الحراريه معروفه، بيكون الفوائد الخاصه بيها معروفه، وعلى اساسها بنشوف احنا هناكل ايه ونستبعد ايه. الشمام فوائده كتيرة جدا، وتعالوا نشوف مع بعض الفقرة القادمة اللي هنتكلم فيها عن فوائد الشمام. وكمان الفقرة اللي بعدها هيكون لينا لقاء مع الدكتورة رؤية عز الدين، استشاري التغذية العلاجية. هتكلمنا عن بعض من المأكولات، سواء خضار أو فاكهة أو غيره، بتبقى موجودة حوالينا، ويعني بنتعامل معاها من إنه ليها قيمة غذائية معينة، بس ده تبعا لإيه؟ للون الخاص بيها. فهنعرف معلومات جديدة من خلال لقائنا مع دكتورة رؤية. دلوقتي تعالوا نشوف مع بعض فقرة عن فوائد الشمام. لا يفرق بعض الأشخاص بين الشمام والكنتالوب، حيث يرجع السبب أن كلاهما ينتمي إلى عائلة القرع التي تتضمن البطيخ والكنتالوب والشمام والشهد. لكن الشمام قشرته صلبة وبرتقالي، كما أنه يمتاز ببعض الفوائد الصحية. ويحتوي الشمام على كثير من الألياف والسوائل والقليل من السعرات الحرارية، ويساهم في نزول الوزن والسيطرة عليه من خلال الشعور بالشبع. ويحتوي الشمام على مضادات للأكسدة قوية. ومن فوائد الشمام أيضا للحامل أنه يمنع الإصابة بالإمساك لدى المرأة الحامل، والتي عادة ما يحدث في بداية الحمل. ومن فوائد الشمام أنه يقلل من الشعور بالغثيان الصباحي،
واضطرابات الجهاز الهضمي التي تحدث لدى الحوامل. ومن فوائد الشمام أيضا أنه يخلص جسم الحامل من الأملاح الزائدة التي تتسبب في تورم وانتفاخ القدمين. ويحتوي الشمام على كمية كبيرة من المياه، لذا فهو يساهم بشكل كبير في الوقاية من الجفاف، حيث يعمل على ترطيب الجسم في فصل الصيف. ومن فوائد الشمام أنه يسيطر على ضغط الدم، حيث يحتوي على البوتاسيوم والألياف الغذائية وفيتامين ج، وكلها مهمة في السيطرة على ضغط الدم. ويعتبر البوتاسيوم من أهم المواد التي تحافظ على اتزان السوائل والمعادن في الجسم وضبط مستويات ضغط الدم، وبالتالي الحفاظ على صحة القلب والشرايين والوقاية من السكتات الدماغية والجلطات. يعرف فيتامين أ الذي يحويه الشمام بفيتامين الجمال، ويساهم بشكل كبير في الحفاظ على صحة وجمال خلايا البشرة ونموها وتجديدها، ويقاوم التجاعيد، كما يعتبر ضروري لنمو الشعر ومنع تساقطه. كما أن فيتامين ج مهم في تعزيز عملية تكوين الكولاجين في الخلايا والحفاظ على مرونتها. يساعد تناول الشمام على تعزيز صحة خلايا الجلد والبشرة وبصيلات الشعر، فهو يساهم في إحساس الجسم بالرطوبة، ويمد الجسم بالمعادن والمغذيات المهمة، بالإضافة إلى محتواه من مضادات الأكسدة القوية، والتي تعمل على منع تأكسد المواد وأغلفة الخلايا وتلفها.